السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا التمرين اللي هو جزء من امتحان البكالوريا الدورة العادية خاص بالعلوم الفيزيائية لسنة 2019 بطبيعة الحال خاص بالمسار الدولي. إذا هذه البارتي هذه خاصة بليزوند ميكانيك. إذا حنايا غادي نشتغلوا عليها، نحاولوا نجاوبوا على الأسئلة مع الشرح. أوكي. إذا عندنا propagation d'une onde mécanique. Pour étudier la propagation d'une onde mécanique à la surface de l'eau, on utilise une cuve à ondes. Le but de cette partie de l'exercice est de déterminer quelques grandeurs caractéristiques d'une onde mécanique. L'aide d'un vibreur d'une cuve à ondes, on crée en un point S de la surface libre de l'eau une onde progressive sinusoïdale de fréquence N égale 20 هرتز. دائما خصنا نسطرو على العناوين لأنه مهم بزاف. ماشي العناوين باردون، خصنا نسطرو على لي دوني ديال التمرين. Cette onde se propage à t égale 0 à partir du S، يعني انطلاقا من S، sans amortissement et sans réflexion، يعني بدون يعني الموجة كتستمر بلا يعني بدون خمود، et sans réflexion يعني ما كتنعكسش. La figure suivante représente une coupe dans un plan vertical d'une partie de la surface de l'eau à l'instant de date t1. مزيان، دونك هذا فقط ان بارتي من داكشي اللي قرينا الفوق، لكن هاد البارتي غنخرجو منها كلشي ان شاء الله. دونك l'onde qui se propage à la surface de l'eau est-il transversale ou longitudinale justifiée؟ بالنسبة لهذا السؤال اللي هو تيتحط بزاف وسهل، يعني ما فيه حتى شي حاجة صعيبة. باش تكون ترانسفيرسال يعني ان البيرتيرفاسيون يعني التشوه كيطلع وكينزل، و لا ديريكسيون دو بروباغاسيون كيكون في هكذا، يعني كنقولوا بان لوند سو بروباج في هذا السونس و البيرتيرفاسيون كاين في هذا السونس. دونك كتلاحظوا بان كاين عندنا سونس لا ديريكسيون دو بيرتيرفاسيون اي لا ديريكسيون دو بروباغاسيون، كاين هنايا تعامد. اوكي. دونك لورسك لا ديريكسيون دو بروباغاسيون est perpendiculaire à la direction de perturbation, on dit que cette onde est une onde transversale. Donc la réponse de la première question, donc 1, l'onde est transversale, car la direction de propagation est perpendiculaire à la direction de perturbation. البروباغاسيون متعامد مع البيرتورباسيون. هانتوما البروباغاسيون هو غادي لهاد الجي، و البيرتورباسيون يعني طالعه الفوق وكتعاود تنزل تحت. اوكي. دونك كاين تعامد. دونك سي une onde transversale. On passe à la deuxième question. Déterminer la longueur d'onde lambda de l'onde étudiée. دونك من خلال الشكل كيف كتشوفوا، دونك حنا نمسحو كاع هادشي هذا اللي كاين هنا. اوكي. دونك من خلال الشكل كيبان لينا بان لا لونغور دوند هو من اعلى قمه لاعلى قمه، من اعلى قمه لاعلى قمه. دونك هما عطاوها لينا لا فالور ديال لا لونغور دوند. دونك دابخي لا فيغور on a lambda est égal à 1,5 cm. وبالتالي احنا جاوبنا على السؤال الثاني. La question 3. Déduire la célérité V de l'onde à la surface de l'eau. بغينا la célérité يعني هي la vitesse ديال الانتشار. donc 3. ainsi que V
تساوي، ملي كنكون عندك لامدا يعني عطاونا لامدا وقالك ديدوير يعني تستنتج مباشرة. ملي كتسمع ديدوير تابعة السؤال 2 يعني الجواب غيكون مرتبط بالسؤال 2. يعني خصنا ندخلو لامدا وندخلو دوني آخر اللي حنا عارفينو. دونك حنا كنعرفو أصلا بأن في تيكال لامدا فوا ان ولا كتقسم على لا بيريود تي، لأن لا فريكونس هو واحد على تي. هادي عارفين لامدا كاينة ها هي، و ان راه كاينة في المعطيات ديال التمرين. دونك ها هي ان، ها هي ديجا سطرنا عليها هنايا. دونك ها هي ان هي 20 هرتز. اوكي. دونك on sait que V est égal lambda fois n avec lambda est égal 1,5 cm. هنا خصنا نردو البال ديما ملي تبغي دير الحساب خصك تحولي زينيتي انترناسيونال، خصك تحولها إلى المتر. دونك هي 1,5 fois 10 à la puissance moins 2 متر. et n هي 20 هرتز. 20 Hz. Application numérique. V est égal 1,5 fois 10 à la puissance moins 2 fois 20 تساوي هي 0,3 متر par seconde. وحنا لقينا لا فيتيس. السؤال الموالي كيقول لك لو بوان ام سيتي ا ديستانس دي اس ام. بطبيعة الحال ام ها هي فين كتواجد، ها هي نقطة ام. دونك كتواجد على واحد المسافة دي، يعني من اس حتى الام هي دي. اي لو فرون à l'instant de date T1. Le front d'onde M هي le front d'onde هي يعني جبهة الموجة. Exprimer le retard temporel tau du mouvement de M par rapport au mouvement de S en fonction de la période T de l'onde. Calculer tau. هنايا غادي تحسب عندك SM و tau و T. مزيان. دونك هنا خصنا ندخلو شكون اللي كيربط ليا الدي مع الطو. الطو راه هي المسافة، يعني هي المدة باردون. الطو هي مدة زمنية. دونك متبرزطناش الطو، يعني هي المدة باش غتوصل هاد الموجة اللي انطلقت من هنا باش توصل حتى لهنا. شحال هي المدة اللي استغرقات؟ هي الطو. اوكي. دونك يعني تحسب بالعلاقة ديال السرعة مباشرة، يعني عندك مسافة ومدة زمنية. شنو هي العلاقة اللي كتربط بين مسافة ومدة زمنية؟ هي لا فيتيس ولا لا سيليريتي. اوكي. دونك question 4. ناخدو واحد لا كولور وحدة أخرى. دونك on sait que دونك في غادي تكون عندي هي اس ام، ملي غادي نبغيو نحسبوها ب اس ام على الطو. اوكي. وهي نيت نفس السرعة اللي هي لامدا فوا ان. مزيان. هي لامدا فوا ان. دابا حنا عندنا شنو قالك؟ هو قالك حسب لي الطو اون فونكسيون دو لا بيريود تي. طو اون فونكسيون دو لا بيريود تي. دونك ها لامدا حنا عارفين بأن لامدا، حنا كنعرفو بأن لامدا ان هو واحد على تي. دونك ملي تعوض ان بواحد على تي هانت بانت لك تي. اش غيبقى لك؟ اس ام و لامدا. اس ام شحال فيها من لامدا؟ شوف معايا مزيان هنايا دابا من خلال الشكل. هانتوما لامدا راه اما كنديرو من قمة لقمة اولا كتبدا من اس وكتطلع وتعاود تنزل وترجع لنفس النقطة هنا. دونك من اس حتى لهنا هادي واحد لامدا، ومن هنا حتى لام لامدا الثانية. شنو هي لامدا؟ هي كتطلع وتعاود تنزل ترجع لنفس النقطة. دونك ها واحد لامدا، ها هي ها واحد لامدا، ها جوج لامدا. إذا اس ام كتساوي لينا جوج لامدا، لأن اس ام مسافة ولامدا حتى هي مسافة بالسنتيمتر. دونك اس ام هي جوج لامدا. غنجيو دابا نعوضو هنايا. اس ام هي جوج لامدا و ان غنعوضوها بواحد على تي. اوكي. دونك هي نكتبها هنا اس ام تساوي جوج لامدا. هادو باش غنعوض في هاد العلاقة هادي. دونك غتولي لك في نبقى عندنا ما نديرو بها. دونك اس ام غنعوضها بجوج لامدا على طو تساوي لينا لامدا غتبقى
و ان هي واحد على تي. مزيان. دابا لامدا كاينه هنا وكاينه هنا، يعني نقدروا نختازلو بها. دونك اون سامبليفي لامدا. اش بقات لينا هنايا طو، جوج على طو تساوي واحد على لا بيريود تي. اذا من خلال هاد العلاقه هادي حنا بغينا الطو، اذا الطو هي جوج فوا تي. اوكي. اذا الطو تساوي دو تي. من خلال هاد الشيء هذا غادي نلقاو هاد النتيجة هادي. مزيان. هاد الحساب هذا راه رياضيات، راه ماشي شي حاجة صعيبة. الطو هي جوج تي. ايوا قالك في السؤال الاخر حسب لينا الطو شحال كتساوي. باش نحسبو الطو تي ما عندناش، ولكن عندنا لا فريكونس. دونك الطو تساوي جوج في واحد على ان. دونك تي هي واحد على ان، دونك هي جوج على ان، هي جوج على 20 هرتز. اوكي. دونك هي واحد على 10 هي 0.1 سكوند. وها حنا لقينا طو اللي هو لو غوتار تومبوريل. اذا هذا الشيء اللي كاين في هذه الاسئله هادو. نتمنى تشتركوا في القناه، لان باقي غادي نديروا دي فيديو اخرين اللي هما خاصين بتصحيح امتحانات البكالوريا وكذلك تمارين اخرى. اذا نلتقي في فيديو جديد ان شاء الله.